السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة والأخوات، كنرحب بكم مجددا في تعاونية البرجة. اليوم الإخوان غنوري لكم السلالات اللي متوفرة اليوم، يعني في هذا الشهر إن شاء الله. كاينة هاد السلالة ديال الجو فلاندر، هذا ذكر، كاين الهارلي كوين، كاين فيهم ذكر وانثوي، كاين الجو فلاندر حتى هو الهارلي كوين، كاينين les papillons الإخوان والأخوات، اللهم بارك، كاينين les نيوزيلاندي. هذه القنية الإخوان ديال المترو، اللهم بارك. هذا بابيون كحل وصفر، هذا دوتش والريكس دوتش، اللهم بارك. هذا اللهم بارك نيوزيلاندي، هذا papillon، les papillons، papillon وال harlequin. هذا الإخوان ريكس وال harlequin، هادو les papillons دوتش، اللهم بارك. سلعة مزيانة وديال الخدمة الإخوان، يعني ديال الكسيبة. اللي بغى يدير شي projet صغير ديال القنية ديال المترو، حنا راه الإشارة راه تقريبا جميع السلالات متوفرين. المكان كنتواجدو في بلفاع شتوكا إتباعها. رقم الهاتف 06 22 33 50 40. توصيل راه كنصيفتو في الكار، هذا مكان المدن البعاد اللي قرابين راه اصلا يعني ما غاديش يكون تا مشكل. يعني client بغا يجي يعني التعاونية يشوف السلعة اللي عجباتو يديها، وإلا بغا نوصلوها ليه راه كنصيفتوها ليه. هذا مكان الإخوان، اللهم بارك. شفتو السلعة ها هي في صحة جيدة والشكل ديالها اللهم بارك، شي حاجة نقية. ومرحبا بكم ان شاء الله في اي وقت، حنا راه الاشارة. وبالنسبة كما كتشوفوا راه السلعة قدامكم، سلعة زوينة. اللي بغى يدير التربية ديال الارض راه ممكنة، واللي بغى يدير التربية ديال الاقفاص راه ممكنة. يعني راه بالنسبة للحفير راه ما كيحفروش الاخوان، هذا النوع ما كيحفرش، ماشي بحال البلدي. وهذا النوع راه كيوصل حتى ل 6 كيلو 7 كيلو على حسب التعرض ديال الشخص. وتقريبا جميع السلالات راه كاينين، كاين ال harlequin، دوتش، جو فلاندر، الشانشيلا، الريكس، بابيون، نيوزيلاندي، كاليفورني، يعني تقريبا السلالات اللهم بارك كاينين. وغنوري لكم الامهات ديالهم دابا نيت، يعني الذكورة باش كنلقاه الامهات ان شاء الله. بالنسبة للامهات الاخوان ها هي تبارك الله اللهم بارك. هادي الشانشيلا، هادي دوتش اللهم بارك دوتش. هادي تبارك الله راه نتفات، راه غتولد، هادي ولدات harlequin اللهم بارك. هادي نتفات راه كتولد، هادي ولدات الولاد ديالها اللهم بارك هما. هادي الريكس، هادي اخرى. هنا الاخوان كاينه الوكالة ديالهم الطابيه، فاش علاش على حساب التهاب العرقوب. وكاينه الشرابه ديالهم هنا كتشوفوها، هنا البيبات فين كيشربوا. اللي بغات بحال هاد l'installation مثلا، ولا بغات التربية الارضية راه ممكن الاخوان، ما كاين حتى مشكل. هذا الذكر ديال التلقيح بابيون اللهم بارك، وهذا الذكر ديال التلقيح حتى هو بابيون وهاد النتوى الاخوان بغيت نلقاها نيت ديال harlequin. بالنسبة للتزاوج الاخوان، راه الذكر كنجيبوه، يعني كنخليوه في بلاصتو، كنجيبو نتوما عندو. هذا ما كان، يعني ما كنديروش العكس. غادي نتوما ولدت وبغيت نلقحها عاوتاني، مبغاتش تلقح ليه.